بلي راح تكون تشبه لي، ودوك نعيطوا لها ونشوفوها مع بعض. وخوله دوك تخش لكم بالملابس تاعي. ادخلي خوله. السلام عليكم، وعدنا لكم فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو تاع اليوم هو انا حبيت لبس الخوله ملابس تاعي، وحبيت ندير لها حجاب، حبيتها تكون شبيهه ليا انايا. ودوك تشوفوا، ودوك راح نشوفوا مع بعضنا كيفاش خوله رايحة تكون وهي لابسه الملابس نتاعي انا. ويلا الى الفيديو. وهاي خوله راح نلبسها قش تاعي ونوليو. وكما قلت لكم لبست ملابس تاعي الخوله، ودوك نعيط لها ونشوفوها كيف كيف. اذا كانت تشبه لي اكتبوا لي في ال commentaire باللي خوله تشبه لك، وعلى بالي بلي راح تكون تشبه لي. ودوك نعيطوا لها ونشوفوها مع بعض. وخوله دوك تخش لكم بالملابس تاعي. ادخلي خوله. هذه الملابس تاعي لبستها لها وهي جات تشبه لي بزاف بزاف كما راكم تشوفوا. خوله هاي قدامي، راكم تشوفوها الطبق الاصلي من سمراء. سمراء جيت تشبه لك. شبهي لي اختي. ودوك انا فيني نعاود نلبس الملابس. شوف. ودوك نكملوا الفيديو مع بعضنا. نتمنى ان شاء الله تقعدوا وتشاهدوا الفيديو للاخير. وكما كنتوا تشوفوا وليت لبست الملابس تاعي، وعلى بالي بلي راح تكتبوا لي في ال commentaire انا وخوله جينا نجيبوا لبعضنا طبق اصلي. وهذا هو الفيديو، ونتمنى ان شاء الله تكونوا شاهدتوا الفيديو للاخير. واللي شافنا جديد يابوني القناة، واللي ما يشوفنا يخلينا commentaire زوين وحلو كما هو ويدير لنا like. وهذا هو، ونتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسعادة، و bye bye.